هاي البنات الحلوة العدانة شبيها اللي عندي؟ ها صدق. هلا يا بعد عمري، يا بعد طوايفي، وهاي استكانة الشاي اللي انت تريدها. حطيها على الطاولة، حطيها حطيها. والله شوفي هذا ايش قد حلوات، وانتي ها جبتي طفل واحد، سمنك انتفختي. شنو في انا عندي؟ شنو الاكل الزايد كله تاكلي؟ حسبي حسابك، طلعي سوي رياضة، ركضي، شبيك صيري مثلهم. شوفي ايش قد حلوة، شبيك شي 24 ساعة رابطت لي شعرك، شبيك تعلمي. والله شوفي الخصور، شوفي الطول، شوف تفضلي. وانتي؟ وانتي؟ انا كنت جميلة الجميلات، ابوي الوزير وامي، بس قلت لا، انا راح امشي ورا الحب، ونسيت نفسي واهتميت فيه لان ما عنده فلوس، واقول خطية ما راح اطلب من عنده، ما اريد اكثر عليه. يلا بس خلاص، هو الغلط مو غلطك، الغلطي انا اللي حبيتك واخذتك على مود الحب. امي وابوي قالوا لي شلج فيه، انت من عيله طبقه راقية. قلت لا، انا مو مع الطبقات، انا اهم شي عندي الحب واعيش وياه على البصله والخبزه. هاي تاليتها، اهملت نفسي على مودك، اهتم فيك واطبخ لك، انت درهم ما تعطيني علشان اشتري شيء، لو اهتم بنفسي مشبعني ضيم وكله صريخ، وتاليتها تقول لي مثل هذيلا انا شفت احسن من عندهم واحلى من عندهم، بس اللي موقفني ابننا، لو ما عندي كان عفتك ورحت. روح غسل الماعين، يلا يلا يلا. شكول شكول والله. منو قال لك حبيني؟ انت حبيتيني، هاي بس انت غير تهتمي بروحك. استغفرك ربي. شكول شكول.